مرحبا بكم في مطبخ ياسمينة. اليوم ان شاء الله باش نعرض عليكم طريقتي في اعداد وتحضير الكرشه البقري. اكله ياسر بنينه ياسر روعه. انا ديما طيب فيها في داري، بصراحه حبيت نهبطها في الفيديو، حبيت نعرضها عليكم لانها تستحق انك تجربها، حاجه اكثر من رائعه. بالنسبه للمكونات نعرض عليكم المكونات. اول حاجه عندي كرشه، اكثر من كيلو كرشه بقري نظيفة مغسولة بيضة. في فيديو آخر إن شاء الله نعرض عليكم طريقة تنظيفها. معها قليل من اللحم، معناها ما يقارب عن 250 جرام. بصلتين كبار، نصف رأس ثوم. بالنسبة للفحات هذيك ديما يرجع لرغبتك، وديما الحاجة اللي تحبها تنجم تحطها، اللي ما تحبهاش نجم ما تحطهاش. عندي رند، عود قرفة، كعبتين قرنفل، كعبتينه كهو، ما تكثرش على خاطر القرنفل راهو مر، اذا تكثر منه مش باهي، فهمت؟ كعبتينه كهو. كرويه ماهيش مرحيه، فلفل زينه احمر، كركم، كيس حمص، شويه سلق ومعدنوس. سلق المعدنوس حبيت نعرض عليكم كيفاه. فورتهم في الكسكاس، نحب نحكي لكم كيفاش حضرتهم. فورتهم في الكسكاس وخليتهم يقطروا على روحهم هكاكا في الشكل هذاك. هما تو جاهزين، معناها اكوتي جهزتهم قبل الفيديو وحدهم. علبة طماطم. بالنسبة للطماطم اذا ما عندكش طماطم، ماهيش مركزة طماطم كالثمار، تنجم تعوضها باربع كعبات طماطم كبار فقط. هذا هما المكونات الكل. نمروا للتحضير. بعد ما حطيت اللحم في الكسرونه ومعاه الكرشه البقري، باش نبدا نجهزهم. كيفاش باش نبدا نجهزهم؟ بالمكونات هذه فقط: عود القرفه، الرند، الكركم، فلفل زينه احمر ولا حار كما تحب، والتبل كرويه الماهوش مرحي، والفلفل القروي الكعب. نصب المكونات هذه الكل اكاهو فقط، لا زيت، ومعاه الملح، ما ننساش الملح، ملعقه صغيره ملح مملوءه اكاهو. ونصب عليهم الماء ونسكر الكوكوت لمدة 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة نبدأ نحل ونراقب. نخليه على نار متوسطة. الهدف متاعي اني ما يكونش طايب ياسر اللحم، لكن يكون قريب من الطياب، وكهو قريب ياسر من الطياب، معناها ماذا بيا نقص عليها ويبدأ اللحم قبل ما يطيب ب5 دقائق فقط. نحيت غطاء الكوكوت، نحبها تزيد شويه هكا من غير لا نسكر عليها مره اخرى، ونخليها لمده 5 دقائق تزيد شويه، ومن بعدش نسكر الغاز. توا طابت يكفيها، باش نخليها للتبرد تو صايي. بالنسبه للصوص الموجوده غادي مانيش باش نربيها، باش نمرق بها بعد، خليها تبرد وكهوها. ناخذ المكسور ونرحي البصل والثوم، بالنسبه للفلفل انا وشنو باش نعمل. والفلفل باش نحي منه طنجوره الخضراء هذه، نحلو على 2، نراقبو هكا. الزراعه مانيش باش نحيها، زراعه ماهيش مشكله، باش تبقى، باش نطيبها عادي. برشا اشخاص يقولوا اني الزراعه مضره للصحه، لكن ماهوش صحيح بالكل. الزراعه مانيش باش نحيها لانه في شكل هروس باش يكون. نغسلو، باش نغسلو نعمل له غسله من داخل وكهو. رميت منه كان طنجوره هذه فقط. تو بعد ما غسلته وكهو، تو نظفته بالله، امور واضحه. باش نقوم بتقسيمه كيف هكا. ماهوش حار الفلفل هذا، اذا تحب تعمل حار اعمل. الطماطم هذه اخر حاجه جهزتها، رحيت الهروس، البصل والطماطم. بطبيعه السلق جاهز من قبل.
اول حاجه باش نعملها زيت، البصل، نزيد معاه شويه ملح، الكسرونه فيها الكرشه واللحم. بالماء هذاك الصوص اللي طبت فيه باش نمرق بيه ما نرميشو. وهذه فيها البصل اللي يتقلى، البصل مخلط بالثوم مرحيين الاثنين مع بعضهم. تو بعد ما تقلى البصل والثوم نزيد الطماطم، نزيد نخليها تتقلى. تطيب اكثر الهروس. اذا حاجتي باش نمرق من الماء هذا، مش من ماء، هو صوص عباره، فهمت؟ وطيب على الاخر بنين، طيب فيه اللحم والكرشه، نمرق بشوي من هون كهو، لانه طيب فيه نكهه اللحم وفيه نكهه الكرشه، ونخليهم يتسيبوا ديما نمرق من هوني باش نحط الحمص. ما تصوروش قداش معناها ريحتها طيبه وفاوحه، تكون بنينه على الاخر. توا نبدا نحط نرجع اللحم يبقى معاهم ويطيب شويه معاهم، فهمتني؟ وديما ماذا بيا تكون شايحه شوي الماكله. نرجع اللحم ونستعمل ما يلزمش تكون معبيه بالصوص، معناها ما يلزمش يكون فيها برشا ماء، فهمت؟ هي اصلها تكون شايحه، كي نحتاج نمرق بشويه، نتبع بشوي بشوي ما نستعجلش. نمرق بطبيعه من الكسرونه الاولى طيبت فيها الكرشه واللحم. توا هذا الوقت المناسب باش نحط السلق تنجم تعوضوا بالسبناخ، زيد تجيب بنينه تهبل. نفس الشيء، لا اي نوع نتاع حشيش تحب، وسلق معدنوس سبناخ تخلطها من كل كيما تحب، تجيب بنينه. ماذا بيك انا فورته من قبل، نعاود نقول ماذا بيك تحلوا تهبطوا هو محلول من بعضه. هذه هي طريقتي في إعداد وتحضير الدوارة، دوارة البقي على الطريقة الآسيوية، طريقة محلاها ياسر بنينة وياسر مختلفة الطريقة. جربوها، ننصحكم إن شاء الله تكون عجبتكم. إذا عجبتكم اعملوا لي لايك للفيديو، اشتركوا في قناتي وفعلوا الجرس. شكرا ومع السلامة.